سي الفرجاني وقتها خرج، سالوه، قال لهم: انا جيت وهذايا l'entraîneur جا من ريال مدريد، وانا باش نرد ال club ريال مدريد الصغير. تا ما عادش يهز معنا حتى شيء، هذا يذكرك. قال باش نردها ريال مدريد. انا je l'ai croisé بعد بنهارين في ال parc. D'ailleurs il m'apprécie pas، هو ما يحبنيش يمكن على الحكاية ذي. Je l'ai croisé، قلت له: نجم نحكي معك شويه؟ قال لي: bien sûr. قلت له: اسمعني، يبدو انك ماكش عارف انت وين جيت. قلت له: راك جيت للنادي الافريقي، خلينا نحكي لك شوية عن النادي الافريقي. قلت له: هاو النادي الافريقي نتاع فتحي زهير، هاو النادي الافريقي نتاع عزوز الاصرم. اعطيته aperçu، فهمت؟ قلت له: جاء رئيس، قلت له في عهد النادي 2012، قلت له قال لنا باش نشري ستاد رادس، وقال لنا كلارنس سيدورف باش يراني ال Club Africain.